السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم فيديو جديد ديال المدرب الافضل، تاكتيك جديد ان شاء الله هذا النهار. بالنسبة لهاد المباراة ان شاء الله الا انتصرت فيها راه غنكمل 25 مباراة بدون هزيمة. الهدف الاول ديمبيلي. دوز. نهاية المباراة 2-1، هاهي ربحتها، ها هي فوز 25 مباراة على التوالي، إلا عطاوني فيها 10. هالاند ثم باع فاران. ناخدو المكافأة ديال اليوم. شوف دابا المباراة الثانية كيما كتشوفو الفرق شحال، 28 نقطة دابا الفرق. ضد نابولي اللي في المرتبة الرابعة وانا الخامس. الهدف الأول يامال. او التعادل، غتتصعب المباراة دابا. على الأقل الهدف الثاني. تم إجراء تبديل. الله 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 الله، الحمد لله. بقى 10 دقائق اخوت المباراة، بعد 15 انتصار بل هي غيتعادلوا. يدخل لوكاكو عليه كرة نونيز. يلا خويا نونيز، يلا يلا. كنت كنسالي هاد المباراة ننتصر فيها باش نرجع للمرتبة الثالثة. كما كتشوفوا نابولي المرتبة الرابعة وانا الثالثة وصافي انا الخامس. اليوفي صافي رانا هربات حسمات اللقاء. كنت انتصرت المباراة غنقرب ليها شوية. شوفوا المباراة المقبلة مع من؟ بولونيا ربحاتني في الجولة الأولى في الذهاب. نفس الخطة كنت لعبت بها، الفريق كان قوي بزاف كما كتشوفوا. هالاند، بودين، زافي، فالفيردي، دي براون، كانسيلو، عندنا لعابة زوينين. المهم نمشيو للمباراة الثانية ديال مدريد. ماتش صعيب مع ليفربول. بالنسبة خاصني نزيد بمرتبة الربعة الأولين، واخا صعيبة. أتلانتا هربات عليا ب4 النقاط وميلان وعاد نابولي. شو المباراة الأخيرة. اللي ربح المباراة راه خمسة الانتصارات متتاليين. كرة رائعة للخلف. فان دايك. تصدي خرافي. مزراوي. اوه، خرج تا الاخر، الظهير الاخر درتو في التدريب، ما داكشي ما دخلوش، دخل مدافع. يلا خويا كريد، يلا. ايه اكرد. مو صلاح، لا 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 لا. هاد الماتش بان ليا غيسالي بحال هكا، المحاولات على الخاوي. منطقة صفراء. كنخاف منو هاد نونيج هذا. حارس يمنعه التسجيل. نهاية الصوت. نطولو الوقت شوية. والهدف الأول، الهدف الثاني مزراوي، الهدف الثالث فالفيردي. صافي، درت لهم النهاية. صعيب يديرو منتدى في هاد الوقت هذا. نهاية المباراة، كان أداء مزراوي ناضي، غير أن يكون كابتن نحيدوه. النصر على مدرب 1128، مزيانة. مزراوي غنعاود الاخر عنده ارتجاج. نشوف شي لاعب اخر. فالفيردي. غادي يغيب من المباراة، ها هو رجع، صافي. بالنسبة للترتيب، أنا الأول، خلفي الثاني، عفوا، مانشستر الأول، أنا الثاني، بايرن الثالث نفس النقاط، ثم الأخ عبد الله، عبد الرحيم، عبد الله، تنقلت لك عبد الرحيم، الأخ عبد الله بالخلف ديالي ب4 النقاط، ب 13 نقطة عفوا، المركز الرابع، وليفربول هي الخامسة، واتلتيكو مدريد هي السادسة كما كتشوفوا، كما كتبقى البارسا، باري لوس كروب. الانتر المدرب ديالها راهم 12، اليوفي 16، ميلان ما قبل الاخير. المهم اخوتي، هذا فيديو اليوم، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر، وكنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من الحلقه الفايته اللي قلت لكم التاكتيك اللي خصكم تلعبوا به، اللي هو 3-3-4 كما كتشوفوا، ثلاثة في الهجوم، ثلاثة الوسط، ثلاثة أربعة. ممكن نتوما ديروا واحد هجوم بحال هكا صانع ألعاب، ممكن تردوه يعاون الدفاع على حسب الدفاع اللي عندكم كي داير. المهم اخوتي، الفيديو ديال اليوم هو هذا، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جاي.